بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم من افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. بعد أن بين الله تبارك وتعالى فساد عقول هؤلاء الكفار وما شرعوه من تشريعات باطلة سخيفة في جعلهم نصيب لله تبارك وتعالى مما خلقه وجعلهم نصيب لآلهتهم وأصنامهم ثم تسلطهم على نصيب الله وإعطائه للأصنام وعدم إباحتهم واستنكافهم واستكبارهم أن يتحول شيء مما خصوه لأصنامهم فيكون قربانا لله تبارك وتعالى. وفيما شرعوه من قتل أولادهم سواء كانوا لآلهتهم أو قتل أولادهم للتخلص منهم، وأن هذا بتشريع هؤلاء الآلهة والشركاء الذين اتخذوهم شركاء لهم مع الله تبارك وتعالى شرعوا لهم حتى أن يقتلوا أبناءهم. قال جل وعلا: كل هذا سفها بغير علم، وأخبر سبحانه وتعالى أنه قد ضلوا بهذا. كذلك تشريعاتهم السخيفة في أن يقولوا يحرم يقولوا هذا الذي ما في بطون هذه الأنعام خالص لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. قال جل وعلا: سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وقال: قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. بين سبحانه وتعالى أنه الرب الإله خالق هذا الرزق لعباده، وبين سبحانه وتعالى تشريعه الحكيم لعباده فيما يقدمونه قربانا لربهم سبحانه وتعالى مع ما فيه من المنافع للفقراء والمساكين، وبين ما أباحه لهم سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: وهو الله الذي أنشأ جنات معروشات، جنات بساتين معروشات تقوم على عروش كالأعناب الممتدة على عرائش، وغير معروشات من أنواع البساتين أنواع الفواكه. والنخل والزرع مختلفا أكله، نخل جنس لكنه مئات وعشرات المئات من الأنواع ويختلف طعم كل نوع عن النوع الآخر. والزيتون والرمان متشابها شكلا وغير متشابه في الخواص وفي الطعوم وفي المنافع. قال جل وعلا: كلوا من ثمره إذا أثمر، وهذا تناول هذا وأكله عند بدء ثماره شكرا لله تبارك وتعالى وتذكر لنعمه العظيمة سبحانه وتعالى، وفي معرفة هذه النقلة الهائلة
انظر هذه النبتة من هذه الأرض تخرج، ثم في كل حين من أحيانها تخرج يعني هذه الثمار رزقا للعباد. فلتذكر هذا، كلوا من ثمره إذا أثمر. الأمر هنا بالأكل لإباحة، وكذلك لأن عند يعني بضوء الثمرة وظهورها فيها يعني ذكرى عظيمة لتذكر نعمة الله تبارك وتعالى عند هذا الظهور. كما يعني الآية عندما تظهر الشمس في شروقها وفي غروبها آية، مجيء الليل آية. فكل يعني آية من آيات الله تبارك وتعالى وخلق عند ظهورها يكون هناك فيه شيء يذكر بها. فالتذكير الأكل منها عند بدو الثمرة وعند ظهور الثمرة تذكير بنعمة الله تبارك وتعالى في مجيء يعني وخروج هذا الرزق من الله تبارك وتعالى لعباده. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاد. يوم الحصاد هذا قدموا يعني حق الله تبارك حقه، وذلك أن هذا حق الله، والله سمى حقه، وإلا أن الله هو الذي أخرجه لكم سبحانه وتعالى، وحق جزءا منه لما يعني لهذه المصارف النافعة للعباد. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. وهنا قدم الإنسان أن يأكل من هذا من الزرع الذي زرع ومن الثمار الذي يعني أثمرها، وحق الله تبارك وتعالى عند الحصاد. هذا خلاص عند الحصاد، عند القطع والادخار أعطي حق الله تبارك وتعالى عند ذلك. وهذا أيضا من رحمته ومن فضل الله تبارك وتعالى وإحسانه بعباده. ولا تسرفوا. إسراف مجاوزة الحد، سواء كان بالإهدار، تهدر النعمة وديت، أو بتجاوز الحد في الطعام والشراب، أو بوضعها في الحرام. ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وعلى ذكر الإسراف هنا يعني انظر ما يفعله يعني التجار المحتكرون الذين يحتكرون يعني هذه المحاصيل، ثم يغرقون ويتلفون معظمها ويبقون ما تحتاجه الأسواق فقط. لهذا لا شك أن هذا يعني من أعظم الإتلاف والإسراف لما خلق الله تبارك وتعالى ولما أخرج لعباده. إنه لا يحب المسرفين. ثم قال جل وعلا: ومن الأنعام حمولة وفرشا. خلق لكم من أنعام بهيمة الأنعام. سميت الأنعام هذه الإبل والبقر والغنم لما فيها من كثير نعم الله تبارك وتعالى. حمولة تحملون عليه كما الإبل. وفرشا، الفرش قيل هو يعني الصغار منها ديت. فالحمولة التي تكون معدة للركوب، والفرش الصغيرة التي لم يعني تبلغ بعد الحمل. ولكن حمولة نوع منها يحمل عليه كالإبل. وفرش وهو كل ما يفترشه الإنسان، إنما هو من الأنعام، صوفها وبرها جلودها شعرها، هذه كلها أصبحت يعني فراش للإنسان يفترشه وأثاث له. ومن الأنعام حمولة، منها يعني خلق الله تبارك وتعالى الأنعام ما تحملون عليه وتسيرون به وتقطعون به المسافات. وفرشا من هذا كذلك من الأنعام تأخذون جلودها وأصوافها وأوبارها فهي فراشكم. كلوا مما رزقكم الله من الأنعام، لحومها ألبانها، كلوا من هذه. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. لا تتبعوا خطوات الشيطان فيما يشرع لأتباعه وأوليائه. خطوات جمع خطوة، والخطوة هي واحدة الخطى اللي هي نقلة واحدة من الأرجل. وهذه الخطوة كأن من يسير في تشريع الشيطان كأنه يسير خلفه ويمشي خلفه في خطواته. وخطوات الشيطان هي ما هنا في هذا التشريع ما شرعه
لأوليائه من هذا الحرام شرع لهم الوصيلة والحام هذا لله، هذا للشياطين، تذبح بغير أن يذكر اسم الله تبارك وتعالى عليها. قال جل وعلا: ما جعل الله من وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إن الشيطان لكم عدو مبين، فيشرع لكم ما يرديكم في الدنيا ويهلككم، وكذلك ما يسخط الله تبارك وتعالى عليكم في الآخرة. عدو بين العداوة، عدو، وذلك أنه قد أخذ على نفسه أن يضل بني آدم عن طريق الله تبارك وتعالى في هذا الخسران، وأن يأتي بهم إلى النار. مبين بين، يعني عداوته بينة لكل ذي عينين، وقد أبان الله تبارك وتعالى كل طرائق الشيطان وما يصنعه لإضلال يعني بني آدم، وحذر منه سبحانه وتعالى كل التحذير. حذر من الشيطان منذ أن يعني أبى عن السجود لآدم، والله تبارك وتعالى حذر آدم منه. قال له: يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. هذه بداية. ثم قال تبارك وتعالى أيضا لآدم لما أهبطه إلى الأرض قال: اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال: رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وحذرنا الله تبارك وتعالى من الشيطان، وحذر كل من الشيطان بكل سبيل. قال: يا بني آدم قال ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. أعهد إليكم في كل الرسالات. قال جل وعلا: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه ذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فالله يقول: ولا تتبعوا خطوات الشيطان، لا تسيروا خلف الشيطان فيما يعني يشرعه لكم من هذه التشريع الباطلة. إن الشيطان لكم يعني عدو مبين. ثم هذه الأنعام التي خلقها الله تبارك وتعالى قال: ومن الأنعام حبونة وفرشا. قال جل وعلا مبينا إياها قال: 8 أزواج. الزوج هو الفرد الذي له يعني شبيه من جنسه فيسمى زوج. فإذا قلت عندي مثلا زوج حمام يبقى عندك واحدة، فالأنثى زوج والذكر زوج. فإذا كان عندك 2 تقول عندي زوجين من الحمام. الرجل زوج وامرأته زوج أو زوجة، وهما الاثنين زوجين، فالرجل والمرأة زوجين. 8 أزواج يعني 8 أفراد، وذلك أن كل 2 يعني ذكر وأنثى. من الضأن 2 ومن المعز 2 هذه 4، ومن الإبل 2 ومن البقر 2 هذه 4، هذه 8 أزواج. قال جل وعلا 8 أزواج. من الضأن 2 اللي هو يعني الكبش والنعجة، ومن المعز 2 التيس والعنز. قل الذكرين حرم أم الأنثيين؟ يعني اسألهم هل حرم الله تبارك وتعالى يعني الكبش والتيس أو النعجة والماعز كما هم يقسمون هذه، فأحيانا يحلون هذا ويحرمون هذا ويجعلون هذا للأصنام ويجعلون هذا حلال وحرام. قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. الأرحام اللي هي منبت الولد. فهل يعني هل يقول لهم هل الله تبارك وتعالى حرم يعني ما اشتملت عليه أرحام الأنثيين كما هم قالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. فهذا التشريع هل هذا يعني يخبر الله تبارك وتعالى الله هو الذي خلق هذه الأنعام؟ هل
هل هذا التشريع الذي تشرعونه هو الذي شرعه الله تبارك وتعالى لكم وهو الذي أوصاكم الله به؟ أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين؟ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. نبئوني بعلم، أخبروني. النبأ هو الإخبار بالأمر العظيم بعلم. هل عندكم علم من الله تبارك وتعالى في تشريعاتكم الباطل التي شرعتموها من عند أنفسكم؟ هل عندكم بها أمر من الله، حكم من الله، وحي من الله، سلطان من الله أنزل الله تبارك وتعالى لكم بهذا حتى تفتروا على الله وتقولوا هذا يعني تشريع له وتشريع يرضيه، أو أن الله تبارك وتعالى يعني أوصانا بهذا؟ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين في نسبتكم هذه التشريع لله تبارك وتعالى، أو أن الله يعني أو أنكم شرعتموها والله تبارك وتعالى رضي عنها وأحبها. كذلك مما خلق الله لنا قال ومن الإبل 2 اللي هي فحل الإبل والناقة، ومن البقر 2 الثور والبقرة. قل الذكرين منهم الفحل والثور حرم أم الأنثيين يعني الناقة والبقرة؟ قل الذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين كما تدعون؟ أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ كنتم شهداء حاضرين، الشهادة حضور ورؤية. إذ وصاكم، هل كنتم حاضرين عندما وصاكم الله تبارك وتعالى بهذا الأمر وقال لكم افعلوا كذا وكذا وصية من الله تبارك وتعالى؟ أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ طبعا هذا السؤال هنا يعني هو بيان ليقروا على أنفسهم أنهم لم يكونوا يعني شهداء ولا حضروا هذا، إذن لم يبقى إلا أن هذا قد افتروه من عند أنفسهم. فقال جل وعلا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. سؤال جاء في صيغة يعني التقرير ليكون الجواب لا أحد أظلم من هذا. من أظلم ممن افترى على الله كذبا؟ هل هناك أحد أظلم ممن يختلق على الله تبارك وتعالى الكذب فيقول الله إن الله حرم هذا وفعل وأوصانا بهذا وقال لنا هذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس. إما ليضل الناس بلام العاقبة، لأن كل افتراء كذب على الله من شأنه وعاقبته أن يكون هذا إضلال عن طريق الرب جل وعلا، لأن الله لم يشرع ذلك. فكل كذب عن الله تبارك وتعالى فنهايته يعني الحتمية ومآله إن هذا إضلال عن طريق الله، أو أن يكون هو مريد لهذا ليضل الناس لام التعليل، فهو قد افترى الكذب هذا وهو يريد وينوي أن يضل الناس عن طريق الله تبارك وتعالى. وسواء كان هذا أو هذا فلا شك أنه لا أحد أظلم ممن افترى على الله كذبا. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، قال جل وعلا إن الله لا يهدي القوم الظالمين. هذا حكمه سبحانه وتعالى في هؤلاء. الله لا يهدي القوم الظالمين. وهؤلاء سماهم الله هنا بالظلم لأن هذا وضع الشيء في غير الظلم، وضع الشيء في غير محله، وهذا من أظلم الظلم افتراء الكذب على الله تبارك وتعالى، والقول إن الله شرع هذا ولم يشرعه جل وعلا. الذي يفعل هذا لا يهديه الله تبارك وتعالى ما دام متلبس بهذا، يعني إن الله لا يهديه ما دام ظالما، ما دام في ظلمه متمسك بظلمه بافترائه على الله تبارك وتعالى، كيف يهديه الله عز وجل؟ فلا يهدى إلا من يبتعد عن الظلم ويبتعد عن التكذيب ويبتعد عن الكفر، عند ذلك يهديه الله تبارك وتعالى. أما إذا هو يرى الحق ويتخذ سبيل الباطل ويفتري على الله، كيف يهديه الله تبارك وتعالى؟ إن الله لا يهدي القوم الظالمين، أي مدام على الظلم. ثم بين سبحانه وتعالى تشريعه فيما يعني في بهيمة الأنعام، فقال جل وعلا قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتا أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
قل لهم هذا تشريع الله بقى. هذا تشريع الله سبحانه وتعالى في بهيمة الأنعام التي خلقها لعباده. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. وجاءت هذا يعني الأمر بهذه الصيغة، أنا لا أجد فيما أوحي إلي، يعني هذا لبيان إن الله تبارك وتعالى لم ينزل على رسوله صلى الله عليه وسلم تحريما إلا هذه المحرمات فقط. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه، طاعم أي طاعم يطعمه، إلا أن يكون ميتة من هذه بهيمة الأنعام. والميتة هي ما يعني فارقت الحياة حتف أنفها بمعنى أنها بدون الذكاء الشرعية. وقد فصل الله تبارك وتعالى أنواع الميتات، وهي ما يموت بغير الذكاة الشرعية، كما في قول الله تبارك وتعالى: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. فهذه ألحقت بجملة الميتات. هذه آية سورة الأنعام في آية الأنعام، وآية الأنعام متأخرة عن يعني آية المائدة متأخرة عن آية الأنعام، ففيها تفصيل لأنواع أن هذه كذلك من الميتات. منخنقة ما تخنق وتموت شنقا سواء بنفسها أو بفعل يعني الإنسان. والموقوذة المضروبة بشيء على رأسها فتموت. والمتردية ما تقع تتردى من جبل من مكان عال فتموت. والنطيحة ما تنطحها يعني أختها أو يعني غيرها، كأن ثور مثلا ربما ينطح شاة فيرديها، فهذه النطيحة التي ماتت بالنطح. وما أكل السبع ما نهشها سبع كذئب أو كلب وعدى عليها وماتت بهذا فإنها تبقى. قال جل وعلا: إلا ما ذكيتم، يعني إلا ما أدركتموه فذكيتموه من هذه. فهذه الميتة إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا، دم، وقيد هذا الدم بأنه مسفوح. المسفوح يعني الذي يسفح بمعنى أنه يعني يهدر ويخرج، كما يقال سفح الجبل، يعني بمعنى أنه يراق. أن سفح الجبل مايل، فكل ما يوضع عليه فينسفح ويسيل. فالدم هذا الذي يسيل من البهيمة سواء عند ذبحها أو وهي حية كما كانت العرب تصنعه، فإنها دم الذبح يأخذونه. وكذلك كانوا إذا جاعوا يفصلون عرق من البعير مثلا، ثم يستقبلونه بإناء حتى ينزل الدم فيه. إذا امتلأ هذا الإناء يعني يداوون هذا الجرح، وإذا تجمد الدم أكلوه. فهذا الدم المسفوح سواء كان من البهيمة وهي حية أو عند ذبحها، كل هذا المسفوح حرمه الله تبارك وتعالى، حرم الدم. ومفهوم الوصف هنا اللي هو الدم الذي ليس بمسفوح كالدم الذي يبقى في العروق أو يبقى على اللحم، يعني إذا بقي شيء من الدم على اللحم أو بقي في داخل العروق فهذا لا شيء فيه إن شاء الله. وقد جاء في حديث أم عائشة رضي الله تعالى عنها أنهم كانوا كانوا قلنا يعني لا نعد يعني الدم الذي يفور باللحم ويبقى في قطار القدر شيئا فيؤكل هذا، أو دما مسفوحة أو لحم خنزير، فهذه كذلك من المحرمات. وإن كان الخنزير ليس يعني من بهيمة الأنعام ولكنه فرد خاص، وهو نجس بالعين، يعني نجس عينا، هو خلق الله تبارك وتعالى، ولكن الله تبارك وتعالى حرمه يعني حرمة مطلقة في كل دين. أو لحم خنزير فإنه رجس. هنا لما كان لحم الخنزير ليس من بهيمة الأنعام، فإن الله تبارك وتعالى بين إن هذا يعني الحيوان بذاته حرمه الله تبارك وتعالى، قال: فإنه رجس كله، والرجس النجس يعني ديت، فهو نجس كله،
فقال تبارك وتعالى أو لحم خنزير فإنه رجس. ثم قال جل وعلا أو فسقا أهل لغير الله به، أو فسقا، وقدم الله تبارك وتعالى وصفه هنا، والفسق هو الخروج عن طاعة الله تبارك وتعالى أهل لغير الله به. الإهلال هو رفع الصوت، وهو مأخوذ من الهلال، والهلال هو أول ظهور يعني القمر عندما يكون يعني في أول الشهر، فهذا هلال. وكانت العرب عند أول ما يظهر يعني الهلال يقوم يرفعون أصواتهم بالفرح والسرور أن هذا شهر يعني جديد، وسمي بعد ذلك رفع الصوت عند حدوث شيء إهلال. فذكرهم يعني لآلهتهم أو أصنامهم عند الذبح يرفعون بها أصواتهم، هذه للات أو للعزى أو لهبل أو لغيره يرفعون بها أصواتهم، سمي إهلال. أو فسقا أهل لغير الله به، أهل لغير الله يعني صرخ وذكر اسم غير الله تبارك وتعالى عليه عند ذبحه، فهذا مذبوح لغير الله. فهذه بهيمة الأنعام التي ذبحت لغير الله ورفع باسم غير اسم الله عند ذبحها، هذه نجسة حرمها الله تبارك وتعالى، هذه من جملة المحرمات. ثم قال جل وعلا فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. فمن اضطر أي الأكل، أي إلى الأكل من واحدة من هذه الأربعة غير باغ. باغ يعني من مريد لأن يأكل هذا، وإنما هو ملجأ له ومضطر له فيأكله ويعلم أن هذه ضرورة، وليس في نيته ولا في قصده أنه يبغيه ويحبه ويشتهيه ويريده. ولا عاد، ولا عاد من العدوان، مجاوز للحد، كان يأكل ويدخر ويأخذ معه ويتزود ويزيد عن حج دفع الضرورة وإمساك الرمق. فمن اضطر يعني إلى الأكل منها لإبقاء ضرورة الحياة غير باغ ولا عاد، قال جل وعلا فإن ربك غفور رحيم. وهنا يقول فإن ربك، حينما جاء فإن الله غفور رحيم قال فإن ربك، وكأن لأن المقام مقام بيان رحمة الله تبارك وتعالى بعباده في التشريع، وأن هذا المنزل على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه إنما هو من الرب الرحيم القريب من عباده سبحانه وتعالى. فإن ربك يا محمد غفور، المغفرة الستر والتغطية للذنوب، رحيم بعباده سبحانه وتعالى. ومن أجل ذلك يعني شرع هذا التشريع العظيم، وهو أنه حصر المحرمات في هذه الأمور الأربعة التي فيها الفساد بين، يعني بالعقل ممكن إدراك فسادها بالعقل، فإن الميتة ممكن أن يصل البشر بعقولهم دون يعني أن ينزل عليهم تشريع من الله تبارك وتعالى أنها نجسة، وأنها ما ماتت ربما ماتت بعلة فيها، وأن الأكل من هذه التي ماتت على هذا النحو وبقي دمها فيها وبقيت علتها فيها أنها يعني أمر سيء وضار. والدم وهو مجرى يعني الغذاء ومجرى كذلك النفايات، كل ما تفرزه الخلايا ومن هذه النفايات والبول هو مجراه، فهذا شيء نجس وضار. وكذلك ما ذبح لغير الله تبارك وتعالى فإن الله الخالق للأمر لا يحل هذا، فكيف يؤكل هذا؟ وكذلك هذا المخلوق أو هذا الحيوان الذي هو نجس بالعين، الخنزير. فلا شك أن هذا تحريم هذه من رحمة الله تبارك وتعالى بعباده، ثم أن يبيح الله تبارك وتعالى الأكل منها بقدر الضرورة المضطر، فهذا كذلك من رحمته جل وعلا. قال فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. ما زلنا في سياق يعني ما شرع الله تبارك وتعالى لعباده من بهيمة الأنعام، وهذا إن شاء الله
يعني نكمله في الحلقة الآتية إن شاء الله. قولوا قولي هذا، استغفر الله لي ولكم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.